من بعدي بكتير أغاني تانية. واللي ما بيحبني بيكون طبعا متخلف عقليا. حتى الناس اللي ما بتتابع أصالة من سوء حظهم كمان بيعرفون. hit 2025 أكيد أغنياتي، وما بحب حدا أكثر مني، وما بسمع حدا بالعالم قد ما بسمع صولا. أنا عايشة متوحدة مع نفسي، بنطرب لي وبنبسط كتير كتير لما بسمعني، وبسمع من بعدي بكتير أغاني تانية. واللي ما بيحبني بيكون طبعا متخلف عقليا. ويظن بعض الجاهلين بأني متكبر متغطرس كذاب، تبا لهم ولجهلهم ولحقدهم، أو مثل شخصي في الحياة يعاب. من بعدي بكتير أغاني تانية. واللي ما بيحبني بيكون طبعا متخلف عقليا. حتى الناس اللي ما بتتابع أصالة من سوء حظهم كمان بيعرفون. hit 2025 أكيد أغنياتي، وما بحب حدا أكثر مني، وما بسمع حدا بالعالم قد ما بسمع صولا. أنا عايشة متوحدة مع نفسي، بنطرب لي وبنبسط كتير كتير لما بسمعني، وبسمع من بعدي بكتير أغاني تانية. واللي ما بيحبني بيكون طبعا متخلف عقليا. حتى الناس اللي ما